درس اللغة الإنجليزية المرحلة الرابعة قسم وقاية النبات كلية علوم الهندسة الزراعية جامعة بغداد إعداد الدكتور نورس عبد الإله. Biology. Phylum Arthropoda class Insecta. Insects are the most abundant and most diverse of all animals. More than 86,000 species of insects have been identified in Australia, and probably a similar number are awaiting discovery. It's likely that some may become extinct without ever having been discovered. تتحدث هذه الشريحة عن شعبة مفصلية الأرجل صف الحشرات. كلمات المهمة اللي نحاول نركز عليها هي most abundant اللي هي أكثر وجوداً أو أكثر انتشاراً أو أكثر شيوعاً. most diverse اللي هي أكثر تنوعاً. عندنا أيضاً كلمات أخرى مثل probably اللي هي محتمل. awaiting discovery منتظرة لأن تكتشف. become extinct معناها راح تنقرض أو سوف تنقرض أو معرضة للانقراض. يتحدث هذا السلايد عن الحشرات اللي موجودة في أستراليا وعددها 86 ألف نوع. وأيضا يشرح أيضا يقول أنه هذه الأنواع هي لا تعتبر كل الأنواع المنتشرة بأستراليا، وهناك أنواع أخرى منتظرة الاكتشاف واحتمال تنقرض هذه الأنواع ومعرضة للانقراض قبل أن تكتشف. Some beneficial insects. Pollinators of many plants, bees, wasps, flies, beetles, and other. Insects are important pollinator of crops, food source of many organisms. Bats, birds, fish, frogs, and lizards feed on many different types of insects. Human and animals feed on honey, bugging moths, witchetty grubs, wood-boring larvae, sometimes called birdie grubs. Termites can be roasted. Plants such as the Venus flytrap feed on flies. هذه الشريحة تتحدث عن بعض الحشرات المفيدة. pollinators اللي هي الملقحات لعدة نباتات مثل النحل، الدبابير، الذباب، خنافس وحشرات أخرى. الحشرات هي ملقحات مهمة بالنسبة للكثير من المحاصيل. الفائدة الثانية هي مصدر غذائي لعدة كائنات حية مثل الخفافيش والطيور والأسماك والضفادع والسحالي التي تتغذى على عدة أنواع من الحشرات. أيضا الإنسان والحيوانات تتغذى على منتجات الحشرات مثل الهني اللي هو العسل، bugging moth بعض أنواع العث، witchetty grubs اللي هي يرقات لحفارات الأخشاب وأحيانا تدعى في أستراليا birdie grubs. Termites can be roasted. أيضا حشرات الأرض في بعض الثقافات يتغذون على حشرات الأرض بعد طبخها أو تحميصها. بعض النباتات مثل صائدة الذباب Venus flytrap تتغذى على الذباب. عندنا هذا الشكل يمثل حشرة من الدبابير تضع البيض على الحشرة القشرية. wasp laying an egg in a scale insect. نكمل فوائد الحشرات في هذه الشريحة. feed on and recycle animal and plant waste, dead animals. Garden maggots in compost heaps digest and biodegrade organic matter.
dung beetle bury and decompose dung. إذن تتغذى وتعيد تدوير الحيوانات أو العفو بقايا أو نواتج النبات أو نفايات النبات والحيوانات الميتة. ديدان الحدائق في أكوام السماد تقوم بهضم وتحليل الحيوي للمواد العضوية. خنافس الفضلات أيضا تدفن وتعيد تحليل الفضلات الحيوانية. Parasites and predators of many plant and animal pests. إذن هي مفترسات ومتطفلات لعدة آفات حيوانية ونباتية، وهي مهمة بالنسبة إلى طلبة قسم وقاية النبات. Red scale of citrus can be controlled biologically by parasitic wasps. إذن هنا عندنا آفة على الحمضيات اللي هي الحشرة القشرية الحمراء، ممكن السيطرة عليها أو مقاومتها إحيائيا بواسطة الدبابير المتطفلة اللي هي هاي صورتها. Insects may also transmit biological control agents. Example, mosquitoes transmit the myxomatosis virus used to control rabbits. في استراليا عندهم مشكلة الأرانب اللي هي تشكل آفات أو حيوانات تسبب أضرار على المحاصيل، لذلك ممكن استخدام الحشرات مثل التي تنقل الأمراض، مثل البعوض اللي ينقل فيروس اللي هو يصيب المعدة أو العفو اللي يصيب الجهاز الهضمي للأرانب، وممكن نقله عن طريق البعوض لمكافحة الأرانب. هذه الشريحة أيضا تكملة لفوائد الحشرات. Produce items used by humans. Beeswax, shellac, dyes, silk, medicines, pearl jelly, red food coloring products are all used in today's society. إذن بعض الحشرات تنتج بعض المركبات أو بعض النواتج التي يستعملها الإنسان، مثل الشمع، الشلاك اللي هو مواد تستخرج من جسم الحشرة لأغراض صباغة الأخشاب، أيضا الصبغات، الحرير، أيضا الأدوية رويال جيلي اللي هو الغذاء الملكي، red food coloring products، نواتج أخرى اللي هي أصباغ الأغذية الحمراء، جميعها تستخدم في مجتمعات الحالية أو مجتمعات هذا اليوم. أيضا القيم الجمالية للحشرات. Beautiful insects, aesthetic values. Beautiful insects, especially butterflies, are collected. Wings of dead butterflies in some parts of Africa are used as an art form to create pictures. Butterflies and beetles are used as head or body decorations. إذا القيم الجمالية بالنسبة للحشرات تستخدم أيضا في التجميل أو في الزينة. الحشرات الجميلة وخاصة الفراشات دائما تجمع في مجاميع لأغراض الزينة. أجنحة الحشرات الميتة في بعض أجزاء أفريقيا تستعمل أيضا كنوع من صيغ الفن
خلق أو رسم صور. الفراشات والخنافس أيضا تستخدم في أفريقيا لأغراض تجميل الرأس والجسم. هنا راح نتكلم عن الحشرات الضارة اللي هي آفات بالنسبة للنبات، واللي هي موضوع اهتمام طلبة قسم وقاية النبات. Some harmful insects. Most insects and allied pests are not pests. Less than 0.1% of the nearly 1 million known species are harmful. إذن معظم الحشرات والآفات المرافقة لها هي ليست آفات في واقع الحال. أقل من 1/10%، واللي من مجموع الحشرات المعروفة اللي هي 1 مليون، هي في واقع الحال مضرة. Pests of plants and animals. Plants may be damaged by aphids, fruit flies, scales, and other insects. Stored products by grain moths, grain beetles. Paper, leather, and textiles by beetles, cockroaches, silverfish, moths. Animals by blowflies, fleas. Human by fleas, scabies, mosquitoes, ticks, lice, bedbugs. إذن هي آفات للحشرات، هي آفات للنبات والحيوان. بالنسبة للنبات قد يتضرر النبات بواسطة حشرات المن، ذباب الفاكهة، الحشرات القشرية وآفات أو حشرات أخرى. المنتجات المخزونة stored products by grain moths اللي هي أثة الحبوب وخنافس الحبوب. أيضا المواد المصنعة مثل الورق، الجلد والأنسجة، الخنافس والصراصر وحشرة السمك الفضي والإث أيضا تسبب أضرار عليها من خلال التغذية أو من خلال نشاطها. الحيوانات مثل ذباب الحيوانات والبراغيث، وأيضا الإنسان يكون معرض للآفات مثل البراغيث والجرب اللي يسبب الحلم، المايتس، البعوض وهو يعني حشرة ضارة مهمة بالنسبة للإنسان، والقراد والقمل وبق الفراش. Transmit disease of plants and animals. Plants, example tomato spotted wilt virus, is spread by thrips. Human, example malaria, a protozoa is spread by a species of mosquito which pierce the skin, bites to feed on blood. إذن هي تنقل العديد من الأمراض للنبات والحيوان والإنسان. بالنسبة للنبات فيروس الذبول المبقع على الطماطة ينتشر بواسطة حشرة الثريبس. بالنسبة للإنسان مرض الملاريا اللي هو عبارة عن أحياء أولية تنتشر أو تقوم حشرة البعوض أو نوع من البعوض بنشره من خلال التغذية، يقوم بثقب الجلد أو التغذية
ليتغذى، أو العفو يتغذى على الدم، وأثناء التغذية ينتقل هذا الطفيل إلى الإنسان. هذه صورة weevil chewing leaves اللي هي عبارة عن السوس، حشرة السوس التي تتغذى أو تقرض الأوراق. Why are insects successful? Prolific reproduction rate. A queen termite can deposit more than 2,000 eggs per day, and she can live for more than 10 years. It has been estimated that a single green peach aphid in 1 year could give rise to a population of more than 10 million aphids. Although many do not survive, enormous numbers do. Many insects have a short life cycle. There are exceptions. For example, the life cycle of some cicadas may be as long as 17 years. Some moth borers may tunnel in wood for as long as 2 to 5 years in trees before pupating. إذا تحدث هذه الشريعة عن لماذا الحشرات ناجحة ومنتشرة في الحياة. معدل التكاثر الغزير prolific reproduction rate. ملكة الأرض تستطيع وضع بيض حوالي 2000 بيضة باليوم أو أكثر، وهي تستطيع أو تحيا أو تعيش لمدة 10 سنوات. فكميات البيض اللي تنتجها خلال 10 سنوات كميات مهولة. تم تقدير أنه estimated حشرة من الخوخ الواحدة، من الخوخ الأخضر الواحدة، في سنة واحدة تستطيع أن تكون أو تنشئ مجتمع حوالي 10 ملايين حشرة من. إذا من حشرة واحدة تستطيع أن تبني أو تربي أو تنتج 10 ملايين حشرة. الحشرة الواحدة تستطيع أن تنتج 10 ملايين حشرة بالسنة. على الرغم من أن معظم هذه الحشرات أو معظم هذه الأفراد لا تستطيع قيد الحياة، لكن عدد كبير يبقى على قيد الحياة. عدة حشرات لها دورة حياة قصيرة، ولكن هناك بعض الاستثناءات. دورة الحياة لبعض الحشرات السيكادة قد تستغرق 17 عاما، وبعض الحفارات حشرات الإث تستطيع أن تحفر أنفاق في الخشب لمدة من 2 إلى 5 سنوات في الأشجار قبل التعذر. هذه الشريحة أيضا عن مدى نجاح الحشرات في الطبيعة، أو لماذا تكون الحشرات ناجحة. Occur in every environment. Insects are found on both land and water under most climatic conditions. Many possess wings. Wings are not found in any other invertebrate animal. It is one of the decisive factors in the supremacy of insects on land and in air.
إذا من العوامل اللي ساعدت على نجاح الحشرات هي أنه موجودة في جميع البيئات وتستطيع العيش في جميع البيئات. ممكن العثور على الحشرات في كل من اليابسة والماء وتحت عدة أو معظم الظروف المناخية. Many possess wings. معظم الحشرات تمتلك أجنحة، والأجنحة غير موجودة في عدة كائنات أخرى لا فقرية، وهي من العوامل النجاح لتفوق الحشرات على اليابسة وفي الهواء. إذا وجود الأجنحة هي التي تجعل الحشرات أو التي جعلت الحشرات ناجحة ومتفوقة على بقية الكائنات الأخرى من اللافقريات. هذه الصورة هي لفراشة الحمضيات الكبيرة Large Citrus Butterfly، وهي من الآفات المهمة على الحمضيات. نكمل بهذه الشريحة عن العوامل التي أدت إلى نجاح الحشرات في الطبيعة. Protective exoskeleton. Insects and other arthropods such as mites, spiders, millipedes, and slutters have a hard protective external skeleton, an exoskeleton. Humans have an internal bony skeleton. إذن هي تمتلك جدار خارجي مانع أو حامي لجسمها أو واقي لجسمها protective exoskeleton. الحشرات وكائنات المفصلية الأخرى مثل الحلم mites, spiders العناكب, millipedes اللي هي الحشرات متعددة المفصلية متعددة الأرجل, and slutters اللي هي أيضا مفصلية الأرجل وتسمى دودة الشيخ. تمتلك جدار خارجي واقي صلب ويسمى الإكسوسكيلتون اللي هو الجدار الخارجي. الإنسان أيضا يمتلك جدار هيكل عظمي ولكنه داخلي internal bony skeleton. Small size. The generally small size of insect is probably one of their most important characteristics in the struggle for existence. The majority are 125 millimeters or less in length, but there is considerable variation. The smallest being less than 0.25 millimeter and the largest about 260 millimeter in length. إذن الحجم الصغير للحشرات ربما يكون واحد من أكثر الخصائص المهمة أو المواصفات المهمة للحشرات التي تجعلها تقاوم لغرض وجودها أو لغرض بقائها. معظم الحشرات تتراوح أطوالها من 125 ملم أو أقل بالنسبة لأطوالها، ولكن هناك تنوع معتبر أو لابد أن يؤخذ بنظر الاعتبار.
أصغر الحشرات تكون حجمها 25% مليمتر، وأكبر الحشرات هي تقريبا 26 سنتيمتر 260 مليمتر بالنسبة لأطوالها أو أحجامها.